الدماغ البشري ما دام يتألف من المخ والمخيخ والبصل السيائي. انت بيعرف انه هاد بكري كان بيشتغل خزمجي عند معلم وفا؟ فأمي بتعوض هذا النقص اللي عاشته مع أبي. ليش بقى؟ من شو خايف؟ ما أنت الشيطان بذاته. بدهم صورة للراس بتكلف 40,000 ليرة. هالكام سنة اللي مروا عشت أبشع أيام بحياتي. بدي إياك تروح معي مشوار ضروري بكرة الصبح. والله هذا هو أنا بذاتي وخبزاتي. أنت ما بتعرفي إنه ابن اللحمة بيصير مثل الأخ؟ بس هيك ما هو معقول، يعني بكرة مرتك اللي راي تتجوزها رح تتعب كتير مع أمك. هيك لكان يا معلم وفا، بتبيعني الساعة امبارحة وبتبعت لي بنتك تاخدها تاني يوم. ادي تضرب من بين التجار ووفا إن شاء الله.